تلاميذ، المعدلات تاع الفصل هذا خلوني نحس باللي راني نقري في الاصنام، نقري في الجماجم، مانيش نقري في العباد. انا درك يحيروني غير التلاميذ اللي ما داوش المعدل. تلقاه ما داش المعدل وتلقاه في رمضان يسهر في الليلة، وفي الصباح يجيك يقرا على 8، يجيك يقرا normal. المشكل يحضر وما يجيبش المعدل. باين استاذ، نجيو على جالك انت استاذ، غير باش نشوفوك برك استاذ. معدل ما يهمش، واش جبنا جبنا. استغفر الله العظيم، اللهم اني صائم. مازال كاين الفصل الثالث استاذ، مادام كاين الفصل الثالث تسمى كاين امل. امل ولا امل؟ لا امل لا حياة لا مروه. انت déjà من بداية العام رانا فاقدين منك الامل، ما نستناو منك والو. والله ما تحبوا الشبيبة تنجح استاذ، غير تشوفونا بدينا ننجح، غير تشوفونا بدينا نافونسيو تبداو تحطمونا، تكسرونا، تشروا علينا، تحسدونا. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. نبداو دركا باكبر معدل في القسم. اكبر معدل في القسم، خلينا نقولوا معدل المفاجاة. معدل المفاجاة هذا داتو ساره 16 85. ساره هذه اللي قلنا عليها معدل المفاجاة، الفصل الاول دات 7، والفصل الثاني دارت الريمونتادا دات 16 85، ما شاء الله. باين استاذ، هذه caméra cachée تاع رمضان. فوقتك استاذ، والله غير فوقتك. على بالي استاذ، على بالي، خاطرك استاذ انا من اولى ابتدائي وانا نجي الاولى في القسم، jamais وحده فاتتني. على بالي بها caméra cachée استاذ. لا لا يا بنتي، لا لا، هذه ماهيش caméra cachée. ساره دات 16 85 وجات الاولى عن جداره واستحقاق. اما انت خيبتي لي امالي وخيبتي لي ظني، من 18 14 سقوط حر. A few moments later. كيف كيف، ودرك نجيو عند المفاجأة الثانية تاع القسم اللي هو سمير، حتى هو دار لكم مفاجأة. ما تقوليش دي 12 ولا 14 استاذ، والله ندخلك هنا في القسم استاذ. واش من 12 واش من 14؟ اتق الله اتق الله، هذا راهو تحسن صغير برك. trimestre الاول ديت 6 و trimestre الثاني راك ديت 7 برك، هذا ما كان. لا لا يفطر عليا بابا، يا ربي كيف راح ندير؟ A few moments later. نجي لليوتيوب كش ما نلقى حل نسلك به روحي اليوم. كيفية إقناع الأب بمعدل 7 قبل أذان المغرب ودون التعرض للتعذيب والضرب. كيفية تحويل المعدل من 7 إلى 17. كيفية الهروب من الكرة الأرضية. كيفية الانضمام إلى دار الأيتام. البحث عن عائلة غنية لا تنجب الأولاد وتحتاج إلى ابن. والله سمير والله أعطاهم المعدلات وما قاليش. الليلة نفطر عليه، الليلة نفطر عليه. زرب قولي قد هدي، تزرب زرب. اصبر شوف نقول لك حاجة بابا، إذا قلت لك ديت المعدل est-ce que راح تضربني ولا ما تضربنيش باش نفهموا يوم نضربك. حاجة باينة نضربك، هذه حاجة باينة نضربك. ما لقيتش الحاجة اللي نفطر عليها قبل لا ننام. جاني المعدل تاعك في الطريق. هذه كي نقول لك ديت المعدل راح تضربني، وكي نقول لك ما ديتش المعدل باينة كيف كيف راح تضربني. يا راك تخمم هكذا كي يولي.